أهلا بكم في منوعات يوتيوب. والنهاردة هنتكلم عن الزلازل. أهلا بكم. حدوث الزلازل كان شيء غامض قبل بدايات القرن العشرين، إلى أن تم ظهور ما يعرف بعلم الزلازل، حيث أثبت أنه ظاهرة طبيعية لكنها تشكل خطر كبير على البشر. للزلازل أنواع، أشهرهم الزلازل البركانية، وهي زلازل تحدث نتيجة النشاطات البركانية، فعند انفجار البراكين واندفاع الحمم من باطن الأرض يحدث موجات اهتزازية. أما النوع الآخر يسمى بالزلازل التكوينية، وهي من أشهر أنواع الزلازل التي تحدث في العالم، فتحدث بسبب كسر في الصخور في باطن الأرض. الأرض منذ نشأتها كانت عبارة عن جسم ساخن، وحينما بردت بدأ تكون غلاف مائي حولها. هذا الغلاف جذب له غلاف هوائي بارد، ومع زيادة البرودة بدأت تتكون الطبقة الصلبة المعروفة باسم القشرة الأرضية التي نعيش عليها، لكن باطن الأرض ظل ساخنا حتى الآن. تتكون الكرة الأرضية من 4 طبقات: طبقة اللب الداخلي، وطبقة اللب الخارجي، وطبقة الوشاح، والقشرة الأرضية. اللب الداخلي واللب الخارجي هي عبارة عن كرة صلبة تتكون من الحديد والنيكل المنصهر، التي يصل درجة حرارته إلى 6000 درجة مئوية. أما طبقة الوشاح فتتكون من صخور صلبة وصخور سائلة. من شدة الحرارة الموجودة في باطن الأرض بتتكون طاقة محتبسة وراء الصخور الموجودة في باطن الأرض، وعند حدوث كسر في هذه الصخور تتحرك تلك الطاقة وتنطلق للأعلى على هيئة موجات اهتزازية تخترق الطبقات الداخلية للأرض، وهي في طريقها للأعلى حتى تصل إلى القشرة الخارجية للكرة الأرضية ويحدث الزلزال. في 22 مايو 1960 حدث زلزال في تشيلي، وصف بأنه أكبر زلزال تم تسجيله في القرن العشرين، حيث وصلت قوته 9.5 على مقياس ريختر، واستمر 10 دقائق كاملة، ونتج عنه دمار كبير، وقتل 3000 شخص. وفي 27 مارس 1964 ميلاديا ضرب زلزال ولاية ألاسكا الأمريكية، سمي بألاسكا العظيم، وصف بأنه ثاني أكبر زلزال في تاريخ البشرية، وكانت قوته 9.2 على مقياس ريختر، تسبب في وفاة 139 شخص نظرا لقلة الكثافة السكانية في هذه المنطقة. وفي 26 ديسمبر 2004 ضرب زلزال عنيف المحيط الهندي بالقرب من جزيرة سوماترو الأندونيسية، وصلت قوته 9.1 على مقياس ريختر،
وتم وصفه بأنه أكبر الكوارث الطبيعية في التاريخ الحديث، حيث تسبب في قتل وفقد 226,306 شخص، تسبب في تسونامي، ووصلت أمواج البحر إلى 15 متر. وفي 11 مارس 2011 ضرب زلزال جزيرة هوشو اليابانية، وصلت قوته 9 درجات على مقياس ريختر. وتم وصفه بأنه الأعنف في تاريخ اليابان، ولقربه للبحر ولد موجات تسونامي ونتج عنه 15,893 قتيل. وفي 4 نوفمبر 1952 ضرب زلزال عنيف جزيرة كامتشاتكا في روسيا، وصلت قوته 9 درجات بمقياس ريختر، نتج عنه تسونامي، ووصلت أمواج البحر إلى ارتفاع 18 متر، أدى إلى وفاة 2336 شخص. وفي 12 أكتوبر 1992 ميلاديا حدث زلزال عنيف ضرب جمهورية مصر العربية، وصلت قوته 6.5 على مقياس ريختر، وقتل 600 شخص. ارتفع ضحايا الهزة الأرضية التي روعت مصر اليوم ليتجاوز نحو 300 قتيل، بينما يصل عدد المصابين إلى 3000 شخص. ويتوقع ارتفاع عدد الضحايا بين فترة وأخرى، حيث لم يتم حصر الخسائر حتى الآن. وقد كان معظم الضحايا في القاهرة في عمارتين حديثتين في كل من مصر الجديدة والمعادي، تحولت إلى أنقاض في ثوان